قوموا العبوا يا جماعة ولا تمسوا على خير اللعب ما. صباح الخير عليكم، صباح النور، مرحبا بكم في فيديو جديد. اليوم فقنا في الصباح، فطرنا، هودنا للبحر. هذا البحر هذا مقابل مع الدار اللي جالسين فيها. كنا نتبردوا شي شويه، الحال سخون، لكن ما نعاودش ليكم، الماء طايبه بحال مولاي يعقوب تماما. البحر نهائيا ما فيهش الناس. اشنو كاينين؟ غير الرجال وليداتهم صغيورين، وكاينين شي عيالات كيتمشاو صافي، والرجال كبار مخشيين في الماء. راه عرفتي الكاسكيطات اللي كيبانوا اللي هي واحد، عرفتي شحال ضحكنا، كيبان غير الطربوش ديالو هو مخشي في الماء. منين جينا؟ لان الحال سخون بزاف، عندهم الحراره. انا ما قدرتش، بقيت معاهم، زعما راني ما جبتش مايويا، قلت صافي بلاش ما نعومش. انا الصراحه شبعت من البحر لهي، لكن ما قاومتش الصهد، صبرت عيت وتلاحيت بحوايجي. الحديد تبارك الله عندهم غير quattro per quattro، يعني ما كاينينش قلال الطوموبيلات العاديين، ما كيستعملوهمش، كل شيء كيستعمل الطوموبيلات الجيب وهاد الانواع هذا. الرانج روفير شي لوان فيه عندهم هنا كاع ما عندنا حنا. هنا دزت لل supermarché، خاصني شي حاجه ضروري كنطرقو يوميا، كنتقدى منه باش يكون عندي الصباح كلشي في الدار، حيت كنفيقو معطلين وكندير تقريبا فطور وغدا، كنحط لهم الطبله كياكلوا مزيان، عاد باش كنخرجوا. تقريبا برا كناكلوا غير وجبه واحده في النهار باش نقتصدوا شي شويه. راكم عارفين الدوله غاليه، ماشي بحال ملي كنكونوا في هذه في تركيا او لا في مصر ولا هذا، الاسعار رخيصه بزاف، يعني واخا تفطري وتغداي وتعشاي في الزنقه كتقام عليك مزيانه. ولكن هنا في الكويت كاين الغلا، اللهم نديرو بحال هكا. هانتوما جينا لقيناهم ضربوا للدار تخميله، حطوا فاطي نقيين وحطوا هذا كلينكس كيحطوه في البلايص كاملين وفي البيوت كاملين، كيحطوا الماء 4 القراعي الماء والتي والسكر، هادشي اللي كيحطوا تقريبا هنا يوميا. هنا المهم حنا راه دخلنا الدنيا راه ترونات، الدنيا مجفه، كلشي مصايب. ما كانش عندي ال détersivo باش نغسل الماعن ديال الفطور الصباح، جيت لقيتهم غاسلين كلشي، حيت النظام ديال الديور انا فايته شاداهم في تركيا وفايته شاده في ايطاليا، ما كيغسلوش لك الماعن، كيديروا لك ال pulizia للدار كامله الا الماعن ما كيوصلوش ليهم نهائيا. وهادو لقيتهم ضاربينها الغسله الماعن وماسحين الدنيا كامله. انا غنوريكم الدار كلها داروا بها، كيدخلوا جوج بنات ثلاثه كيفركوا l'appartement ويخرجوا. ها نتوما البيت حتى هو مصايبينو مجبدينو، حاطين فيه المناديل، ما عرفتش هذوك واش حطوهم ولا كانوا، الصراحه والله ما عرفت. المهم الحمام اعزكم الله حتى هو منقينو مصايبينو، راه حيت سبقوني راجلي وولدي عامو بيت الدراري. الدراري راه جاو دخلوا يدوشوا حيت كانوا في البحر صافي ورونوا دغيا الدنيا. جينا جينا E non l'abbiamo visto. كان chiuso. نتوما الطاكسي دايرين ليه les dati ديالو تما، ما نقربش باش ما يبانوش، ودايرين المرا فين تعيطي ليهم فاش ديري الشكوى. المهم الا دار لك شي حاجه ولا هذا. بالنسبه للناس اللي كيسولوا على الامان، فوق ما تخيلوا على بالكم، يعني ما كاينش اللي يقدر يدير شي حاجه، الدوله مزيره بزاف. دخلنا دوشنا وخرجنا باش ما نضيعوش الوقت، باش نستغلوا حتى الليل. جينا المارينا مول نتساراو فيها شي شويه ونتعشاو فيها. عطور العود. قول لها la scritta in arabo. شكرا. ست انواع، بس اي شيء بيخلص منه تقدري تزوديه زي كده. ريحتها قوية يعني. هي عربي اكتر شويه. على كام هال package؟ هات ب 38، عليه خصم 50%، ب 19 وربع. 19 وربع. وربع. حط العطر اللي انت بتستخدميه مثلا بالبيت او باي مكان عادي تستخدميه. ثاني. هاد المبخره اللي شفتو معايا portatile دابا كتبخروا بها الطوموبيل، شعركم، الجسم. المهم كانت 120 اورو، داروا ليها 60 اورو، فيها دوك القريعات الصغيورين. المحلات هنا انا ما دخلتش ليهم نهائيا، هادشي طالع ليا في راسي، ما قاداش لا ندخل لا نضيع فيه وقتي. ما شفتش، ماشي ما شفتش، وانما الاثمنه بالنسبه مقارنه معنا حنا اوروبا، تعتبر الأثمنة ديالهم باهظة، ماشي عادية ولا نقولوا شوية مرتفعة، ولا الأثمنة عندهم غالية. بالنسبة لي أنا واخا نكون ناوية نشري ولا خاصيني الحوايج ولا باغا ندير shopping، بالنسبة لي غالي بزاف. غالية ياسمين، جاك غالي. هذا ال piano هذا فيه غير ريستورات، المطاعم، يعني كله فيه المطاعم. الدراري بغاو ياكلوا في هذا، قال لك كاين ما عندناش، كاينه في ميريكان. انا هادشي راكم عارفين ملي كيكونوا الدراري. هنا خديت تاكوس وهما خداو 3 ديال الهمبرجر والمشروبات والبطاطا 35 اورو. كاين هاد البلاصه دايرين ليهم فيها ال pattinaggio، مساكن حيت ما عندهمش، حيت محرومين من البروده. حنا طالعه لينا براسنا، كيجيو يتبردوا هنا، ولكن راه رجع نقول لكم الحراره في الزنقه. شنو كاين تما؟ la neve. ها دايرين لهم la neve. هانتوما دايرين الدراري الصغار الالعاب تما، هذا يسدوا عليهم راه يموتوا بالبرد. منظر رائع هنا صراحة، خاص الواحد يجي حتى في النهار لهاد البلاصة لأنها باينة غتكون زوينة. Una e mezza. هذا هو l'hôtel ديالنا، حنا وصلنا ليه. السلام عليكم.